كيما اليوم والله ردوا لي يعطيه الصحة يا لا نظمتها لنا يا، وان شاء الله دوبليها كيما هاد المرة تاعنا باذن الله تاع مولودي. جازت انتيك من والله من زوج تاع صباح حنا لهنا، من الزوج جايين براقي ان شاء الله تديها مولوديا ورانا معاها. CRB une bonne équipe، عندهم équipe ما نحقروش. مولوديا ان شاء الله عامنا هذا العام، ان شاء الله ال doublé وان شاء الله فيها خير. Meilleur qui gagne. حنا ماذا بينا ندوها يا خو، مولوديا ندو ال doublé هذا العام parce que رانا ملاح، ويا خويا اللي ربح بصحته هذه هي يا خويا، وان شاء الله ما يكون والو وتجوز في روح رياضية. حنا جايين من سكيكدا تبعوا مولوديا من 2015 تبعناها، وهذه هي وان شاء الله ال doublé. كما يقول لك رانا بايتين هنا على جال تيكيات، وان شاء الله ال doublé وبالليل ان شاء الله يفرحنا. بمناسبة إجراء مباراة النهائي كأس الجزائر التي تجمع بين مولودية الجزائر وشباب بلوزداد على مستوى ملعب 5 جويلية، سطرت مصالح أمنية الجزائر جملة من الإجراءات والتدابير الأمنية لغرض تأمين هذا العرس الكروي من خلال إقحام مختلف التشكيلات الأمنية على غرار وحدات الجمهورية للأمن، فرق شرطة قضائية، وكذلك فرق الأمن العمومي التي ستعمل على ضمان الانسيابية المرورية وتسهيل حركة المرور عبر الطرق المؤدية إلى الملعب، كذلك تأمين الملعب ومحيط الملعب والمحافظة على النظام العام. بالنسبة إلى عملية بيع التذاكر، تم كذلك إقحام تشكيلات أمنية لتسهيل عملية بيع التذاكر وتسهيل وصول الأنصار إلى شباك لاقتناء التذكرة.